حصريا. دلوقتي بقى نخش في الجد، مفيش وقت نضيعه في الكلام. نعم، هي حصلت تقولي الكلام ده؟ مش مهم، مش مهم، مش هنختلف على التسمية. يا ساتر، انا كنت مغشوش فيك من اولها كده. انا كمان محتاج منك. انت عارف كويس لما غياب يزعل يقدر يبكي. المقام سعيد عبد الغني، تشاهدونه في الأوقات التالية.